Coucou les amis. Après la première vidéo اللي هدرت فيها باردون على كي نديرو نقادو لا بوليس ديال ليكريتور ديالنا، كي نديرو اجوتيو دي نيميرو دي بوس، كي نديرو نلعبو على لي ستيل اي تو سا. دابا غادي ندوزو الانسيرسيون، وغندوزو الاهم حاجه في انسيرسيون هي انسيرسيون دان تابلو ou bien ajouter un tableau. هاد لابارتي مهمه بزاف في الوورد، ندير فيديو عليها خاص، وعاد ابري غادي نوريكم الحوايج الاخرين اللي كاينين في انسيرسيون. بالنسبه لانسيري ان تابلو، بون ملي غادي نبركو هنا غادي يخرج لنا انسيري ان تابلو. في هاد لو بوتي طابلو اللي خرج لنا كنلقاو اول حاجه هاد الكوادرياج هذا فيه 8 ديال لي لين ودي كولون. هذا بيرسوناليزي الا كنتو غادي تخدموه على ويلين ودي كولون. سينو الا كنتو غتخدموا على اكثر كتبركوا على انسيري ان تابلو، تيخرج لكم هاد لو بوتي تابلو فيه لو نومبر دو كولون او نومبر دو لين. كديروا لو نومبر دو كولون لي بغيتو و لو نومبر دو لين لي بغيتو. بون انا غادي نعزل ان تابلو اللي هو صغير يكون فيه غير 5 كولون و 3 لين. سي بون. الا لاحظتوا من هنا ما بقيتش في انسيرسيون، وليت في اوتي دو تابلو. اي حاجه تانسيريها في الوورد تتعطيني لوتي ديالها، سواء انسيريت تابلو، سواء انسيريت ايماج، سواء انسيريت سمارت ارت، بو امبورط اي حاجه انسيريتها تخرج لي هاد لوتي ديالها باش نقد نموديفي ستيل ديال تابلو، لي كولور، كتابه، بوردور، بو امبورط شنو غادي نديرو. المهم انا غادي نشرح لكم هذا الشيء كامل، ما غادي ندوز على حتى شيء، ما نقض على حتى شي حاجه باش كومسا تفهموا كل شيء. بون قبل ما نشرح شنو كاين في كرياسيون ميزون باج غادي نرجع الانسيرسيون باش ما نقص حتى شي حاجه. هنا انا كنت قلت لكم باردون، الا بغيت انسيريو بكوادرياج ها هو هذا شرحنا هادي. دابا ندوزو لديسيني ان طابلو. هاد ديسيني ان طابلو الا بغيتو ديسيني بالطابلو بيديكم. الا لاحظتوا اون فوا كي ديتيكتي الوورد طابلو كيجيبني الاوتي دو طابلو. بون هاد ديسيني ان طابلو ماشي براتيك. نرجعو الانسيرسيون. بالنسبه عندنا الفوي دو كالكول اكسل ما غاديش نبرك فيها لحقاش غادي تخربقوا. هادي صالحه en général الناس اللي كيخدموا الحساب بحال لي كونطابل، peu importe. مهم تيبغيو اجوتي اون فوي دو كالكول اكسل في الوورد. بالنسبه للاكسل راه بوحدو، انا غادي نشرحو اون فوا غادي نشرحو وغادي تفهموه حتى هو الي فاسيل في الخدمه. اون فوا غادي تفهموه راه غادي تقدروا ترجعوا للوورد وتانسيريو اون فوي دو كالكول اكسل وتخدموا فيها عادي بحال اللي كتخدموا في اكسل. عندنا طابلو غابيد هنايا. الا عندنا الموديل ديال الطابلو في دماغنا ولا في الورقه وعارفينه نقدو نانسيريوه غير من هنايا، هما دي موديل واجدين كنموديفيو الكتابه ديالنا. سي بون. دابا غادي ندوزو للكرياسيون و ميزون باج. هنا لا كرياسيون كتعاوننا باش نبدلو لو ستيل ديال الطابلو ديالنا. غادي نهبط الطابلو شويه باش تبان لكم الخدمه. هنا كاينين دي ستيل ديفيرون. عندنا ان غران طابلو فيه دي ستيل ديفيرون افيك دي كولور ديفيرونت اللي بغيتو. هانتوما مثل هذا شفتوا هكايا. لما عجبتكمش لي كولور تقدروا تموديفيو على حسب نتوما شنو غادي تخدموا ولا شنو مطلوب منكم. رجعوا الطابلو كي كان. غادي ندوزو لهاد لا ترام دو فون. هاد لا ترام دو فون باغ اكزومبل انا غادي نسيليكسيوني هادو وبغيت نبدلهم لا كولور. ندير مثلا ان جون، ان فير كلير، ولا ان فير، او لا دي كولور بحال هكا اورانج ولا بو امبورط. راه شرحت في لا فيديو اللي قبل انه سي جامي تحتو في شي اكزرسيس فيه شي كولور
مكتوبه بحال هكا اورانج accentuation plus sombre 25%، ما عليكم تحطوا الكورسور في لي كولور وهو راه غادي يعطيكم لا ديفينيسيون كامله. سي بون. هادي بالنسبه لا ترام دو فون. بالنسبه للستيل دو بوردور عندنا بزاف ديال لي ستيل كما كتشوفوا بدي كولور ديفيرونت. ها نتوما قدو مثلا نزلو هذا، ها اون فوا تحطوا الكورسور راه تلقاو الكتابه. بالنسبه للناس اللي تيدوزوا الامتحانات ديال الوورد وما تيعرفوش تيقراو لا كيستيون تيدهشوا ما تيعرفوش شنو يديروا، كاع اي تخي بركت عليه تيعطيني اون توت بيتيت ديفينيسيون. دونك انا عزلت هاد لو ستيل دو بوردور. هنا بالنسبه ليبيسور الا بغيت نموديفي، بغيت نغلط، بغيت نرقق، انا غادي نغلط. تيعطيوني هنا هاد لو بوتي ستيلو الا بغيت ندوز على وحده بوحده، ولكن سوني با براتيك دو تو. اش كندير؟ كنبرك عليها، كنحيدها، كنسيليكسيوني لو طابلو ديالي كامل وكنبرك على بوردور. تندير تو لي بوردور ولا بوردور اكستيريور ولا انتيريور ولا المهم لا بوردور اللي بغيت تبدلها لو ستيل. سي بون. بون هادشي اللي كاين في كرياسيون. دابا غادي ندوزو لا ميزون باج. في لا ميزون باج عندنا سيليكسيوني افيشي لو كوادرياج بروبريتي. بون هنا سيليكسيوني، لا بغيتو تسيليكسيوني اون سيلول ولا اون كولون ولا بون هادشي اللي هنا ماشي مهم كاع. غادي ندوزو ديسيني ان طابلو ولا غوم. ديسيني ان طابلو راني ديجا شرحتها في انسيرسيون، هي فاش كيعطيونا ديك لو بيتي كريون و تنرسمو الطابلو بيدينا. لا غوم الا بغيتو تمسحو باغ اكزومبل هادي غادي تنقص. سي بون. ولكن عندنا عاوتاني لو دوزيام شوا هو سوبريمي. الا بغيتو تسوبريميو لي سيلول، لي كولون، دي لين اولا لو طابلو نبركو سوبريمي دي سيلول، تختاروا سوبريمي اون ليني انتيير. هانتوما غتشوفوها كتنقص، اولا سوبريمي لي كولون، سوبريمي لي ليني، اولا سوبريمي لو طابلو كامل. بون نرجعوا لو طابلو ديالنا كي كان. عندنا انسيري او دوسو، انسيري دوسو، ا غوش، ا droite. هانتوما الا تبركوا راه كيزيد لكم اللي فوق، كيزيدها لكم لتحت، كيزيد لكم ا غوش دي كولون او ا droite. داكوغ. عندنا واحد الحاجه واحده اخرى. بون نرجعوا الطابلو ديالنا كي كان. عندنا فيزيوني، فراكسيوني وفراكسيوني لو طابلو. فيزيوني هي الا كنا خدامين وبغينا هاد لو تري هذا نزولوه، هذا اللي في الوسط نزولوه، نشركو ما بين هاد لا كولون وهاد لا كولون، ولا باردون هاد لا سيلول وهاد لا سيلول. كنبركو على فيزيوني وكي كتشوفوا هي دي فيزيونات. il suffit سيليكسيونيو الحاجه اللي بغيتو تخدموا عليها، لحقاش الا ما سيليكسيونيتيوش الفيزيوناج ما كيخدمش. بون هنا تقدو ما تفيزيونيوش غير هاد لي دو سيلول، تقدو باغ اكزومبل فيزيوني ولا ليني كامله تبقاو على فيزيوني. بالنسبه لفراكسيوني راها كتقسم ديك لا ليني بزاف ديال لي سيلول اولا لي كولون. ها ندير انا 10 باغ اكزومبل غير باش تشوفوا. باغ اكزومبل فراكسيوني لو طابلو راه تتقسم لو طابلو اون دو طابلو. صافي. دابا غادي ندوزو باردون شي طابلو كي كان. غادي ندوزو لا طاي دو سيلول. هذه هي لا سيلول. الا بغينا نزيدوها في لا هوتور وفي لا لارجور. هذه تحتاج لا هوتور وهذه تحتاج لا لارجور. هانتوما عاوتاني كومسا.
عندنا طريقه واحده اخرى باش نلعبوا بلا ووتور ولا لارجور. ها غير هكا نقدو نحركو اولا هكا سي بون. بالنسبه لالينيومون هذه تحتاج لو تكست. باغ اكزومبل غادي نكتب هنايا peu importe n'importe quoi باغ اكزومبل غادي نسيليكسيوني هاد الكتابه بون باش تبان لكم. غادي نزيد بعدا في نوسع باش يبان لكم الفرق. كتابه خصكم تسيليكسيونيوها كامله الا بغيتو تموديفيو كلشي. الا بغيتو تموديفيو غير حاجه وحده راه كتسيليكسيونيو غير داكشي اللي باغيين تموديفيو. نديرها سونطري اولا coin supérieur droit اولا au centre droit اولا au centre gauche اولا coin inférieur gauche اولا coin inférieur droit. مهم تيبقى الاختيار ديالكم. لوريونطاسيون دو تكست كتقلبوا الكتابه. غادي ندوزو لا مارش دو لا سيلول. هاد لا مارش دو لا سيلول تحتاج باش نبدلو لا طاي ديال كاع لي سيلول ديالنا. هادو هما لي سيلول هما هادو. ديجا انا هاد لي سيلول راني بدلت لهم لا طاي دابا، ولكن الا زدت موديفيت غادي يزيدو يتبدلوا. كيعطينا هاد لو بوتي طابلو هنا تنختاروا اللي بغينا. باغ اكزومبل غنزيد هنا اون او اون با ا غوش ا دروات وكندير اوكي. كما كتشوفوا ها لو طابلو ديالنا كي كيولي. حاجه واحده اخرى بقات ليا في اكاي كنت بغيت نقول لكم، قلت لكم غادي نشرحها لكم اون فوا غندير فيديو ديال الطابلو. باغ اكزومبل غادي نكتب هنا جو سي با بون غنكتب ابل. غادي نكتب باردون غادي نكتب بونسوار. غادي نكتب بون هنا كندير لا ماجيسكول. غادي نكتب لمياء وغادي نكتب سي ان نون بروبر. بون واخا يسطر لكم عليه ماشي مشكل، من بعد غادي نوريكم كي ديروا لا كوريكسيون في مايكروسوفت وورد. ابري غادي نديروا مومو. غادي نرجعوا لاكاي. غادي نسيليكسيونيو هاد لا ليني وغادي نجيو للتريي غنبركو عليها. غتعطينا هاد لو طابلو انتما كما كتشوفوا. لو مو كلي ديالو هو كوكو. علاش؟ باش كيفهم بان هو غادي تريي هاد لا ليني هادي. غادي نديرو تريي كرواسون باغ اوردر الفابيتيك من ا تل زد. اوكي ديجا انا كتبتهم تريي. غادي نبدل شي حاجه نكتب هنا باغ اكزومبل عرفتي اش غندير؟ ندير اكس او بي ام باش تفهموا. انا درت لي مود الالفابي. ضروري تسيليكسيونيو هاد كوكو تريي وغندير كرواسون يعني دو ا ا زد باغ اوردر الفابيتيك. ها هو هذا عطاهم لي بي او ام اكس باغ اوردر الفابيتيك. سي جامي بغيت باغ اوردر ديكرواسون يعني من زد لا لانفيرس كنبرك على ديكرواسون وهو هذا غادي يبدا لي من اكس. سي بون بقات لي واحد الحويجه ما نقش عليها في لا ميزون باج. هي هاد اجوستمون اوتوماتيك كتاجوستيو اوتوماتيك سولون لو كونتوني اللي عندكم في الطابلو. هانتوما كما كتشوفوا. وإلا بغيتو تردوه
كما كان كتبركوا على اجستمون اوتوماتيك دو لا فونيتر. وبهذا غادي نكون شرحت كاع داكشي اللي مهم في الطابلو. جيسبر تكونوا فهمتوا. جو في اسيي دو بوستي ان اكزرسيس ان شاء الله. سينا حاولوا تخدموا. الا ما فهمتوا شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير. Bon courage à tout le monde et à la prochaine. Bye bye.